يا هلا يا هلا. اليوم بما انكم دايما بتسالوني عن شقق فندقيه انيقه في اسطنبول، جبت لكم Movenpick Living عشان ناوي اسكن فيها ان شاء الله، وقرار نهائي حاسكن فيها المرة القادمة باذن الله. هون احمد رحال عم يشرح لي عن الشقق الموجودة عندهم. هاي الشقة غرفة نوم وحدة، مقابلها شقة غرفتين نوم، والشقتين بتسكر عليهم باب خارجي. يعني انتوا ايش تقدروا تعملوا اذا بتحبوا، اللي عيلة كبيرة بيقدروا ياخذوا الشقتين لقبال بعض. المطبخ مجهز بالكامل، غسالة، نشافة، جلاية، مايكروويف، فرن، رائع صراحة حقيقة. القعدة هون لها بلكونة إطلالتها بتاخذ العقل. غرفة النوم بلكونتها French balcony. التختين هدول بتقدروا تعملوهم king size إذا بدكم، زي على راحتكم. بتقدروا تختاروا نوع المخدات، حتى 7 أنواع مخدات عندهم. حلوة كثير الفكرة صراحة، لأنه مش كل واحد برتاح على أي مخدة.